انتم تحسبون، انتم تقولون دائما تقولون انه والله فهد القرني في صف الحريم وكذا ودائما يساندهم. لا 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 لا، والله بقول لكم شيء بالخاطر. اسمعوا، انتم قبل لا تتزوجون، دائما تقولون يا ربي والله متعثره وابغى اتزوج، وتطالبون وتدعوا لنا في ابن الحلال. جبنا لكم ابن الحلال، تزوجتم. واول ما تتزوج تجلعد بالدنيا كلها. الله لا يوفق ذاك اليوم اللي تزوجت فيه، والله اني كنت عزوبيه مرتاحه، حسبي الله عليك انت وشوشتك. بعدين انتم ما تسكتون اصلا، حتى اتقوا الله في انفسكم، تصورين الرجال وهو مقفي، تصورين كراعينه وهو رايح لغرفه النوم، تصورينه بثوب النوم حقه السبع حقه وهو رايح لغرفه النوم، تصورينه وترسين على القرب حقك انت وخواتك. شوفوا كراعينه، شفتوا تلوموني فيها، انا كرهته، انا ما صرت احبه، ما واطنه. شوف الكرعان، تصورينه. وحتى اذا شخر، اذا رقد وقام يشخر، تعبان هو، مرهق اصلا. بعضهم يعني يكون اشغال شاقه، يكون مثلا سايق تريلا مثلا، او عنده اعمال صعبه يشتغل، بعدين يجي ينام، اول ما يحط راسه كذا بيشخر، تعبان الرجال. تحطين الجوال، يا لصه، تحطين الجوال عند راسه تسجلينه وهو يشخر، واليوم الثاني تسمعينه تقول ما قدرت انام، ما قدرت انام. يقول ليش؟ قلتي والله طول ليلك تشخر. قال ابن الحلال ما شخرت. قلت اسمع، ما تسمعينه بجوالك عشان ما يخطفه ويحذف المقطع، ترسلينه عليه، تقولي خذ برسل عليك حاجه اسمعها بعد شوي. يسمع نفسه قاعد يشخر طبيعي. طيب انا مرهق، وليه تشخر؟ وبعدين تقولون ادعونا يجينا عيال، ادعوني يجيني ذريه، والله ابغى ذريه. اللي يشوفها الحين قال ما شاء الله مربيه فاضله. انت تحطينه في الصندوق تجيبين له شغاله، وتحطينه في صندوق ذاك الخشبي منه عشان ما يطلع، عشان ما يخرب في البيت، عشان ما يحوس يطيح الفازات ويطيح الورده حقتك اللي رزيتيها بجنب التلفزيون. تقعدين تصكين عليه في ذاك الصندوق، خطر تحطونه في شوال تسحبون عليه. وانت كل يوم تقول ادعوا لي ابغى عيال، دعينا لك جاك عيال، صكيتي عليه. واللي ما يجي عيال تقعد تبكي 24 ساعه، ابغى عيال. واللي جاء عيال صكت عليه. واللي عندها زوج تخلع، واللي ما عندها زوج تطلب. حيرتونا. ما ندري ندعي لكم ولا ما ندعي لكم. ايش تبون فينا؟ بعدين الوحده ممكن تلقط، تقول لزوجها تعال بقهويك. انا صارت معي انا، وقيسوا على نفسكم انتم. بقهويك اليوم، والله بروح اقهويك. طيب يلا. واول ما تطلب قهوه ب 200 ريال، ب 150 ريال، ب 300 ريال، كوب كافي، هذا كبره كذا، كبر الخاتم كذا، كافي كذا، يعني اشربه شفطه خلص. وكيكه كلها تقطر، عدمت ملابسي، نسيت صرافتي في الشنطه، قالت والله نسيت الصرافه، بس حاسب بعدين انا بحول لك. يعني يا لصه، هالحين انت تقولين تعال قهويك، وبعد ما اروح الكافي اسبريسو فيه نقطه وشوكولاته كلها تقطر على ملابسي، حاسبني غسل ثوبي ب5 ريال، وبعدين انا حاسب، وبعدين انتم اصلا ما كفاكم. انتم تصورون كراعيننا، انتم تصورون رجولنا، واحنا نمشي مقفين، تصورون كرعاننا وترسلون على اختكم. شفتي؟